ارتأت الجمعية تكريم كل من السيد عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية بجامعة الأسوار بأكادير، والسيد المدير الجهوي لوزارة الثقافة بجهة السمارة، والسيد الأستاذ إبراهيم بولا أستاذ الأنثروبولوجيا الثقافية بجامعة الأسوار بأكادير. إذن نبدأ بالدكتور أحمد صابر الغني عن التعريف. ينحدر الدكتور أحمد صابر من إثران الأطلس الصغير، وهو عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية بجامعة الأسوار بأكادير، وهو كذلك أستاذ التعليم العالي وحاصل على الدكتوراه السلك الثالث سنة 1983، حاصل على دكتوراه الدولة بجامعة محمد الخامس للرباط سنة 1989، وشح سنة 2011 من طرف جلالة الملك محمد السادس لوسام العرش من درجة فارس. شارك في العديد من اللقاءات والملتقيات العلمية والفكرية والثقافية، مدير تحرير مجلة دراسات ورئيس تحرير مجلة قراءات. من إصداراته المعجم الإسباني الأمازيغي، رحلة سفارتين إسبانيتين إلى مراكش وهو كتاب مترجم، تحليق في سماء المغرب كذلك ترجمة، تاريخ سانتا كروز أكادير كذلك كتاب ترجمة، جزر كناريا وشمال إفريقيا متوازيات لغوية وثقافية، ثم ذاكرة المغرب سنوات الخمسينيات بالصور. إذا ننادي جميعا على الدكتور أحمد صابر. يتقدم لتكريمه السيد باشا مدينة بيزاكار والأستاذ عبد العالي النصور منسق ماستر دراسة الأمازيغية بالأكاديمية.